تصلح للفتره القادمه. نحن اش قلنا فما certains aspects نتاع المعلومه الاحصائيه وفما une pression وفما كل gouvernement en place il a envie d'instrumentaliser les statistiques باش pour vanter son modèle وحتى راهو في لي ريجيم ديمقراطيك راهو في فرنسا كل واحد يحب يقول راني انا احسن واحد وانجح واحد في فرنسا لي ستاتستيك سي ان موين دو كومونيكاسيون ولا absolument اما فرنسا كمان كان تقرا معناها لي التكست دو لوا نتاعهم يبروتيج فريمون معناها المعلومه الاحصائيه معناها فما دي شيفر اللي ما تناقشوش فيهم ياسر واذا كانت ناقشنا في 01 ولا في 02 مش في 10 او 20. دونك نحن شنو الفكره نتاعنا بوسك نحن تو باش ناسسوا لتونس جديده او دونك وقاعدين نبنيو في الدار من جديد. دونك شنو هو الباز نتاعنا هي الدستور لا كونستيتيوشن. دونك ماذا بينا ندخلوا حاجه في الدستور ان ارتيكل بيان سور يحمي المعلومه الاحصائيه معناها garantir le droit du citoyen à bénéficier d'une information transparente déjà indépendante et impartiale. transparente معناها نجم الناس الكل تشوفها indépendante معناها مستقله ما تخضع لحتى نوع من الضغط y compris الضغط نتاع الدوله وامبارسيال معناها كل انسان عنده الحق باش يستعمل المعلومه الاحصائيه في اي مكان في اي وقت بنفس المعاهد المدارس. ما فماش ديزافونتاج مش ان اوتر كريتير اللي هو لا كاليتي. صحيح هذا باش نخليو لك لكن تقول يلزم l'information les statistiques doivent être indépendantes لكن فما des statistiques produites par les cabinets ministériels par les ministères. هذيك المشكله فاش لي ان اس اوكي متفاهمين تنجم elle peut garantir l'aindépendance نتاعها لكن تاع المشكله في لي مينيستير لي ستاتستيك اللي يجيو من لي مينيستير. هو كي نقدروا جوست كلمه برك كي نقعدوا ديما في الاسبي كونستيتيسيونيل quand on protège سامحني المعلومه الاحصائيه في الكونستيتيوشن tous les textes de loi الكل باش يكونوا مفثنيه هذيك اي كومبري المعلومه الاحصائيه المنجه من قبل الكابيني مينستيريال. دونك هوني علاش نحن اخترنا الدستور على خاطر الدستور يخرج الضامن معناها كي يخرج قانون مثال يقول راهو مينيستير هو المسؤول على احصائياته وبنجم يشوفها كان عدد معين من الناس يقولوا لا سامحنا هوني راهو النص هذا نتاع القانون مخالف للدستور. دونك الفكره نتاع اقحام معناها لو دروا دو سيتويان على لانفورماسيون ستاتستيك ولي كريتير اللي قلناهم فكره ضامنه النظام احصائي معناها متماشى مع المعايير الدوليه و بو امبورت لو برودكتور دو لانفورماسيون راهو باش يكون خاضع للقانون هذاك مش البرودكتور برك حتى كونسوماتور باش يكون حقه مضمون خاطر فينالمون ستاتستيك كيما اي حاجه فما دي برودكتور اي دي كونسوماتور دو لانفورماسيون. بتقدر عندنا نزيدناش معلومات اكثر على شغل النيفو ليغال نتاع الحكايه هذيا. Aujourd'hui, pour faire un tour d'horizon de ce qui existe déjà, اليوم في تونس فما déjà une loi statistique. Femme, une loi statistique qui date de 99. Il y a une réforme qui a été faite en 99. Femme, une loi statistique rajoute en 99. C'est une loi généraliste. Détaillée, فيها d'ailleurs beaucoup de critères من اللي كنا نقوم نحكيو فيهم موجودين. Donc كما تعرفي ما كانش entre les lois et puis les applications. Bon, ديما نرجع على l'exemple la loi هذه مثلا يقول لك tout agent travaillant dans la statistique كل doit prêter serment devant le juge هكا. وانا ما نذكرش روحي ولا محمد انا خدمنا احنا في اليانس ونزلنا نخدموا ما نذكرش روحي نهار معناتها وقفت قدام ان جوج وقلت معناتها اللي يعني جو جور اللي que je vais respecter la déontologie tout ça. Pourtant ça existe dans la loi mais bon. Donc mais la loi هذه sur le papier c'est une très bonne loi. Ceci dit ما فيهاش معناتها حاجه مهمه برشا اللي كايفوكي تو محمد وانت زاد vous l'avez évoqué هو انه ما فيهاش la notion d'indépendance professionnelle مش موجوده.
l'indépendance scientifique, l'objectivité, la transparence, donc اللي كنا نحكيو فيهم موجودين معناتها l'indépendance des méthodologies واحد انه les organes هذوما statistiques يخدموا معناتها على رواحهم من غير influence et tout ça sur ces aspects là موجودة. لكن tout ce qui est indépendance professionnelle, donc indépendance par rapport aux pressions politiques ou aux pressions s'exerçant هذاك مش موضح مش موجود في القانون هذا. ودي باش يبين اكثر من هكا هو انه لاني سويفونت معناتها خرج ان ديكري نتاع لورغانيزاسيون نتاع المعهد الوطني للاحصاء لي ان اس معناتها لو ستاتيو دو لي ان اس لو ستاتيو جوريديك دو لي ان اس تلقى فيه معناتها كاريمون اللي لو ديريكتور جينيرال دو لي ان اس doit exécuter toute mission qui lui serait confiée par le ministre carrément de tutelle اللي هو le ministre معناتها développement économique كل شيء. Donc il peut pas être indépendant إذا كنت تحط له معناتها حاجة كيف ما هكا. Donc هذا اليوم معناتها c'est l'état des lieux اليوم هذا où est-ce qu'on en est. Bon, au niveau des pratiques, les choses commencent à changer. Au niveau de l'INS, vous avez remarqué quand je trouve le site de l'INS et tout ça, l'INS est en train de mettre à disposition des utilisateurs vraiment beaucoup d'informations. Elle est en train de les mettre en ligne petit à petit. Selon les moyens, un autre moyen d'agir, de faire des pressions sur les producteurs de statistiques, c'est de ne pas leur donner les moyens de faire. Parce que c'est des opérations qui coûtent très cher. Les enquêtes, tout ça, c'est des enquêtes, ça coûte très cher. Si vous ne donnez pas les moyens, forcément, il peut pas donner une information de qualité et il ne sera pas indépendant. Il ne sera pas crédible à la fin. Donc un aspect, c'est l'aspect des moyens. Bon, petit à petit, les choses commencent à changer. Mais comme dit Mohamed, on a besoin quand même, au niveau constitutionnel, au niveau des lois, de choses qui soient vraiment au-dessus des lois et qui garantissent les droits des citoyens à une information statistique qui soit fiable, qui soit crédible, avec tous les critères qu'on a évoqués. Fiable, et surtout que les gouvernements de tiers-monde, les pays en voie de développement, généralement, ils de façon à attirer la sympathie les FMI, les FAO, les organismes internationaux, comme le cas de la Grèce, qui n'a rien de hors antenne, donc Tunis نصور في هذا في التمشي هذا. صحيح ديما فما تنتاسيون راهو المعلومه الاحصائيه عندها زر نقول معناها الناس الكل يحبوا عليها معناها تو نشوفوا مش نبغى نخرجوا حتى لبرا حتى الاحزاب السياسيه يستعملوا فيها بالطبيعه معناها اي غوفرنمون بور سونديتي باغ اكزومبل بور جوستيفي سون سوكسي. بعد شويه على الاحزاب السياسيه خاطر وصلنا ظهر لي السورانشير كل واحد يقول معناتها لي بروميس نتاع التشغيل اللي يقول 300,000 واللي يقول انا 500,000 معناتها نحس كاني ولات اون كولتور انكري فينا نحن. هو راهو اسمه معناها حتى توا معناها كما نقولوا معناها هذا تو المشكل راهي المعلومه الاحصائيه مسؤوليه الجميع. اش معناها مسؤوليه الجميع؟ صحيح مع الوطني للاحصاء، صحيح البنك سنترال، لي مينيستير عندهم دور في انتاج المعلومه، اما يلزم تكون توعيه للمجتمع للمواطن يلزمو يعرف هو باش يستهلك معلومه احصائيه كما اي معلومه كما متومه مثال هو كيف باش يستهلكها يلزم يعرفها شنو هي منين جات وشكون الصحيح. واسكو باغ اكزومبل اليوم في الوضعيه نتاعنا اسكو نجم يجينا حزب ولا منظمه على واحد يقول لنا راه باش نخدم 300,000 و900,000 ومليون، يظهر لي معناها صعيبه شويه الحكايه. دونك المواطن لازم يستهلك المعلومه كيما هو اي يستهلك تخمه مش باهيه هكا ولا. دونك معناها هو فينالمون لازم يستهلك افيك بوكو دو موديراسيون، يعرف من عند شكون يستهلك. نتاع البرودوي زاد التراسابيليتي نتاع الشيفر معناها سي ان برودوي بارمي دوتر بارمي دوتر. فما شكون ينتج فيه وفما ناس عندهم لابيل دو كاليتي معناها اللي ينتجوا في معلومه احصائيه دو كاليتي ومطالبين وممولين وعندهم يتلقاو في فورماسيون سبيسيفيك باش ينتجوا معلومه احصائيه دو كاليتي كيما المعلومه الاحصاء المهندسين في الاحصاء. اما من بعد الناس الاخرين معناها من غير ما نشكوا في حتى حد، اما كل واحد ينتج رقم يلزم المواطن التونسي يقول له من اين لك هذا وهكا. دونك يقول له كيفاش عملت
هكا ولا ما تجيش تقول لي انت 90,000 و100,000 كيفاش عملت، وانا ونأكد لك راهي المعلومه الاحصائيه فما الناس تحاول تحطها ديما تعطيها صبغه تقنيه. اش معناها؟ معناها هذه ناس يخدموا فيها هذوما معناها سي دي ماتو ولا دي ستاتيستيسيان وحاجه صعيبه وعندها مال ولا سي با فري. سهل ياسر كي تجي انت المواطن تحب تحكي له على التضخم قول له واش حسيت مثال على الاسعار بين الشهر اللي تعدى والشهر هذا تو يفهم هو التضخم من غير ما تحكي له التضخم سي لانديس دي بري لا كونسوماسيون اللي تحسب سور ان بانيي اكسيتيرا. Il faut vulgariser l'information statistique. Oui, bon, sans tomber dans le il faut simplifier sans tomber dans la simplification des choses. هذه مسؤولية كما قلت هي مسؤولية مشتركة، مسؤولية الجمعيات. على خاطر انت المواطن كي باش تقول له كيفاش حسيت من شهر لشهر باش يقول لك الاسواق زادت. اي جينيرالمون ديما au moins قربوا من الكونسيبت. Mais par contre ce qu'il faut faire, ce qui existe par ailleurs كل شيء il faut diversifier l'information statistique. Et il faut orienter le discours اليوم médiatique. نحكيو مثالش نحكيو على الإحصائيات ما نقولوش c'est un domaine technique ماهوش باش يفهمونا فك علينا. لا il faut orienter, vulgariser on simplifie. Et ça aussi c'est le rôle des médias. Voilà le rôle des médias. أنا الحقيقة كنا نحكيو أورونتين زاد مع أسماء كيفاش معناها إكسبريس اف ام عطاتنا الفرصة باش حكينا على السيمينار وعلى الجمعية التونسية المهندسين الأحصاء قبل ما نعملوا السيمينار نتاعنا اللي يتريت ce sujet-là واللي مش معناها ils ont parié sur nous معناها جابونا sur antenne ونجم نقول لك حتى حد ما نجم يسمع توا ديمانش الصباح وباش نحكيو على الستاتستيك. سامحني محمد 58 دقيقة معناتها presque fait le sujet même si c'est il est très profond très important كل شيء pour qu'on soit pratique. اليوم تحبوا المعلومة الإحصائية تكون بروتيجي من بالكونستيتيونت دونك الكومونيكي بعثوه للحكومة معناتها كيفاش باش تعملوا. هو البارح وفاء السيمينار نتاعنا خذينا الخلاصه نتاع السيمينار نتاعنا وخرجت ظهر لي معناها اللي ديفيوزي في الوسائل الاخباريه موجوده معناها وكاله تونس افريقيا الانباء خرج ان كومونيكي وقالت فيه شنو تحكي في السيمينار سوميرمون. من بعد باش نخرجوا ان دوكيومون باش يلخص المداخلات. سي عدنان امبارح دخل وحكي على الموضوع اللي كان يحكي عليه قبيله وباش نحطوا الافكار اللي تداولت في الندوه هذه وباش نخرجوا منها الدوكيومون هذا اللي ماذا بينا يجي بعد 23 اكتوبر لاسامبلي كونستيتيونت تخص لنا وقت ونحن نحكيو عليه كمهندسين في الاحصاء وكجمعيه تونسيه المهندسين الاحصاء. يعطيكم الصحة الأستاذ عدنان الأسود والأستاذ محمد باسا يعطيكم الصحة للموضوع هذايا. 58 دقيقة نخليكم مع الموسيقى مارون 5 وكريستينا أغيليرا موفز لايك جاجر. كانت معاكم أسماء قدام الميكرو أيمن في التكنيك. بدينا المشوار من 6 تاع الصباح إن شاء الله نقول لكم بون فان ويكاند.